بشار هرب، بشار هرب. مبروك يا سوريين، مبروك، ألف ألف مبروك. 8/12/2024، أجمل يوم في حياتنا هذا، أجمل يوم بعمرنا. بشار هرب، مجرم هرب، قاتل الأطفال هرب، بشار الكيماوي هرب. سوريا حرة، سوريا حرة من أول مرة من 50 سنة، سوريا حرة. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. مبروك يا عرب، مبروك يا مسلمين، مبروك يا أحرار العالم، ألف مبروك. اللهم لك الحمد. مبروك لشهدائنا، والحمد لله على سلامة معتقليننا، الشفاء لجرحانا. بشار هرب، والله هرب، بشار هرب. سوريا حرة، سوريا حرة لأول مرة، سوريا حرة. اللهم لك الحمد. هرب المجرم، هرب السفاح، هرب قاتل الأطفال. أجمل فيديو في حياتي، أجمل مشاعر تطلع من عندي هاي. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد اللي عشت وصورت الفيديو. بشار هرب، بشار هرب يا شباب، بشار هرب يا عرب. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. عاش الشعب السوري حر أبي، رحمة للشهداء. السلام عليكم.